كنت موجد روحي كاع لهاد الصوالح، mais كنت مدمر نفسيا، فاهم؟ il fallait نشرط، معليش شرطت حتى وصلت حتى نضربت، ضربوني physiquement كلشي، معليش شرطتها. هذوك اللي ضربوني كنت قادر انا نخلف الطار نضربهم تاني normal، ماشي مشكل، بصح non، ما طيحش في هذاك المشروع. المهم سلامات، ما صرا لي والو، normal، واحد ما زعما ما صراش problème كبير، واحد ما زعما تكسر ولا نقولوا paralysé، واحد ما راح للحبس ولا، فاتت على خير. بصح تتعلم منها، وهي انا كي نشوفها هو كان امتحان، بلاء من الله، بلاء فيه امتحان، زعما هي كانت رحمه هذوك الامور اللي صراو، parce que كاين ناس حمير ربي يوتيليزيهم باش انسان واحد اخر يتعلم عفسه. ربي كيحبك يمتحنك، يبليك باش ينقي لك الذنوب وباش يزيد يعلمك، يطلعك في المستوى تاع المعرفة تاعك ليه. هذه تاع انا ما نحتاج حتى واحد، ما نحتاج كيف انت ما تحتاج حتى واحد، انت يكون نقلعوا لك نحيو لك هذه. كاين اللي زعما يحاوزوه من الدار، زعما ما توليش عنده دار صاي يروح فيها، parce que jamais عاش باللي زعما ما عنده حتى ما عنده والو. قولها ليش انا من بكري ملي نعقل روحي شغل ما عندي والو، ما تاكل على والو، تاكل غير ربي bien sûr of course. ومن بعد يجوا الناس الملاح، الناس اللي يحبهم ربي، الناس الخير، تتكل على ربي. ومن بعد هذوك الناس الخير ربي يديرهم اسباب، فاهم؟ ربي يقول لك وما من دابة الا على الله رزقها. الرزق هضرت عليه في فيديو الاخرى، الرزق في الصورة الواسعة. ربي يقدر يرزقك بزوجة صالحة، يقدر يرزقك بعلم، يقدر يرزقك بالصحة، يقدر يرزقك بزاف صوالح. والصحة هي الأهم كاع، الصحة هي الأهم، parce que كي تكون عندك الصحة يقدر يكون عندك العلم، يقدر يكون عندك المال. الصحة هي الأساس. الصحة ماشي غير البدنية، الصحة العقلية والبدنية. اللي يقول لك الجسم السليم في العقل السليم. إنسان ثنائية، جسدي وروحاني. كي يكون ميزان بين الروح والجسد، الانسان يولي fonctionnel، يولي يمشي بطريقة، يولي كيما نقولوا صالح، ولا يولي انسان نقولوا متوازن، متوازن الاضلاع. النقطة هذه تاع أنا ما نحتاج، هي كبرياء، تكبر، أصلها التكبر، وعزة النفس تجيب التكبر. التكبر من يجي؟ من عزة النفس. كي تولي العزة بالنسبة لك تولي هي نفسك، نفسك هي كلش، يجي التكبر. parce que علاش المؤمن، ما نحكيش على اللي ما يامنوش، نحكي لك على المؤمن. المؤمن أصلا يآمن بالعزة، باللي العزة لله، الله هو اللي عنده العزة. حنا كاع مساكين، حنا كاع أذلاء، حنا كاع والو، مقارنة مع عزة الله. سما المؤمن يجي متواضع كي يفهم هذه. المؤمن ما يحوش على عزة النفس، هضرت عليها déjà avant. المؤمن يحوش تكون عنده نفس عزيزة، ماشي كيف كيف. نفس عزيزة تختلف عن عزة النفس، parce que العزة لله. واللي حاب يفهم هذه الجملة، العبارة، يروح يبحث، يروح يقرأ، يروح يطالع، يشوف. donc التكبر هذيك الهضرة هذه، العقلية هذه أصل تاعها التكبر. كيفاش رانا bien حنا، واش نديرو به هذاك؟ انا ما نحتاج، انا راني bien، ما نحتاج حتى واحد. إيه، ابليس هو اللي قال هكذا، صح ولا لا؟ هو الاول اللي قال هذا، هو الاول اللي اسس لهذه العقلية. زعما حنا رانا ملائكة وما خصنا والو، رانا bien، علاش جيبوا لنا ادم هذا ولازم نسجدوا له؟ c'est-à-dire التكبر بكل بساطة. ما كاش حاجة même علميا، العلماء يثبتوها لك، العلماء تاع العلم كيما نقولوا العلوم الدقيقة، يثبت لك باللي ما كاش حاجة في الكون عايشه و elle est indépendante، parce que الكون شغل عايش بالسببيه، cause et effet، كل سبب عنده نتيجة، وهذيك النتيجة هي تولي سبب نتيجة اخرى، cause et effet. حاجة تحتاج حاجة، حاجة dépend من الحاجة، بصح كل وحده فيهم جاية شغل منفصلة. شوف الروعة، انظر، لاحظ كما يقول لك، باوع باوع باوع، الابداع في خلق الله. خلق بزاف، كاين بزاف les particules، جزئيات، هذه مع هذه، وكاع يحتاجوا بعضهم بعض. بصح في نفس الوقت كل وحده جاية وحدها indépendante. سبحان الله، كاين غير الخالق سبحانه اللي ما يحتاج حتى حاجه، ما يحتاج حتى واحد، بالعكس كل حاجة تحتاجه هو، parce que هو اللي خلق كلش، فاهم؟ تسمى اللي يقولوا انا ما نحتاج حتى واحد راه يكذب. نفس هذيك المغروره، نفس هذيك المتكبره هي اللي راهي تهضر. هذا ما كان. اقول قولي هذا، السلام عليكم. راهم يعيطوا لي، قالوا لي ça y est.